السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدمت اليوم قصيدتي بعنوان كتاب ذبيحة، أتمنى أن أعجبكم. أجش القوم ذا ينهاك عني، حبيبي لا تخيب فيك ظني، ولا تسمح لوش القوم إني أخاف على فؤادك أن يعني، فكن سندا إذا ما كنت هشا فإن الأصل يظهر بالتأني، وكن سلما إذا ما صرت جشا فتكشف بالحنان الكرب عني. حليمة أنت أجمل من جميل، فماذا قد يراك ولا يجني، برؤيات الهوى يطمو بشوق كأن عواجس المحروم مني. إذا طلب العلا سهلت ليالي، وما نيل الحبيب سوى التمني، أعانق في الخيال جميل وجهي وأوبس حبه خوف المحن، فلا أرجو سواك حبيب قلبي، فإني كلما وصل أجني، رأيت البدر حتى خلت أني أراك وما جمالك بأقل، فخذ الطرف عن عيبي فإني أغار عليك من نفسي ومني، بدونك قد أموت صريع قوم وقد أحيا بجسم مستحل، رماني الدهر رميا كاشحين وأنسي حبه حملا بحمل، فديتك يا مليح القوم منا ومنك ومن حسودك والمضني، حليمة لو رأيت غداة جئنا بقوم ما لنا منه مضل، لعمري كنت عنا في ضلال ولكن حب من أهوى مضل، صبرت هواك عنا بالعتاب وكنت أنا بعتب فيك ملي، فكم من قلب أنار بنور ثغر ببسمة من أتت من غير مني، فهذا عتب من أهوى وظني جميل وهو أهل للمظن. شكرا.